السلام عليكم. نتمنى ان كلشي يكون بخير وعلى خير. اذا اليوم غادي نشوفوا الحصه الثالثه على لو فيرب بعد ما شفنا جوج حصص اللي دازو. قلنا شكون هما لو فيرب، هو سي ان مو كي شونج، اللي كيتبدل. علاش كيتبدل؟ شفنا في الحصه الاولى بانه كيتبدل على حسب لي بيرسون، جو tu et ainsi de suite. شفنا في الحصه اللي داز الحصه الثانيه كيتبدل على حسب لي مود. هانتوما غتشوفوا المراجعه دابا. هي هذه لا بيتيت ريفيزيون دو لا سيونس ديرنيير ديال الحصه اللي فاتت، واللي بغى يرجع لها راه كاينه في القناه ديالنا. كنا تكلمنا على لي مود، قلنا شنو هما لي مود. لي مود عندك ليطا ديسبري دو سولوي كي بارل، يعني كيبينوا الطريقه او الحاله اللي كيهضر بها اللي كيبغي يهضر. واش باغي يقول الحقيقه، واش كيتمنى، واش كيطلب، واش كيامر، واش كينصح، واش انسي دو سويت. هما هادو دونك عندنا لي مود اللي كاينين في اللغه الفرنسيه كاينين سبعه. الاول هو الانديكاتيف، لو مود انديكاتيف. الثاني هو لو سوبجونكتيف. الثالث هو لو كونديسيونيل. الرابع هو لامبيراتيف. الخامس هو لانفينيتيف. السادس هو لو بارتيسيب. والسابع هو لو جيرونديف. دونك هما انتم تشوفوا جمعنا هادو بربعه: الانديكاتيف والسوبجونكتيف والكونديسيونيل والامبيراتيف. سميتهم لي مود بيرسونيل. هادشي شفناه المره اللي فاتت. سوف لامبيراتيف كيختلف عليهم شويه، لان كيتسمى مود بيرسونيل مي انكومبلي، كيخدم غير لي 3 بيرسون. مي الانديكاتيف والسوبجونكتيف والكونديسيونيل كيخدموهم كاملين. دونك بالنسبه للثلاثه الاخرين الانفينيتيف والبارتيسيب ولو جيرونديف هما دي مود امبيرسونيل اللي ما كيخدموش لي مود اللي ما كيخدموش لي بيرسون جو تي حتى ال اي ال. صافي. دونك اللي بغى يعاود يشوف هذا الدرس هذا راه كاين الحصه الثانيه ديال العنوان ديالو لي فيرب سيونس 2. اليوم غادي نشوفوا لو مود انديكاتيف. اذا كنا شفنا البيرسون، اليوم غادي نشوفوا كيفاش كيأثر لو مود انديكاتيف على لي شونجمون اللي كيكونوا في الفيرب، ها، وسيرتو لي تيرمينيزون باش كيتسالى لو فيرب. بقاش كنغاردي واحد لو راديكال في لو فيرب، وكان لي تيرمينيزون كيتبدلوا. علاش كيتبدلوا هاد لي تيرمينيزون؟ كنا هضرنا على السبب ديال لي بيرسون، وهضرنا في الحصه الثانيه على لي مود. اليوم غادي نديطايو في لو مود انديكاتيف. دونك لانديكاتيف اي لو مود دو لا رياليتي. علاش كنقولوا لو مود دو لا رياليتي؟ لانه فاش كتبغي تهضر على واحد الحاجه كاينه بصح. il pleut par exemple، مثلا il pleut، هذه حقيقه. il exprime des actions qui se sont passées ou qui vont se passer. donc عنده les actions، الاحداث اللي ممكن توقع واللي وقعات. لو لوكيتور هو اللي كيهضر نا كازيمون با دو دوت ا سو سوجي، يعني ما عندوش شك نهائيا فاش كيهضر. لو مود انديكاتيف كيهضر على لا رياليتي، على الحقيقه، ما عندوش شك نهائيا. وحنا غادي نشوفوا دي زيكزامبل. باغ اكزومبل انا عطيتكم il pleut، جو مونج، جو ترافاي. راه فعلا جو ترافاي، ماشي فيها الشك ولا يمكن كنخدم ولا ما كنخدمش ولا. دونك غادي نشوفوا بالتفصيل الدقيق في الفقرات المواليه. لو مود انديكاتيف لاحظوا سي ان مود بيرسونيل لو بلو امبلويي، هو اللي كيتخدم بزاف. بيرسونيل لحقاش كيخدم لي بيرسون من جو حتى ال افيك اس ولا ال افيك اس. سير ا énoncer des faits et états certains ou vraisemblables، يعني متاكدين، يعني حقائق كيقولوا. دونك هو اللي كومبوزي كيتكون من 8 د لي طون. كيتخدم في 8 د لي طون. 4. دونك 8 د لي طون. عندنا 4 كومبوزي اللي هما اللي كنخدموه لو مود انديكاتيف في لو باسي كومبوزي، كنخدموه في لو بليس كو بارفي، كنخدموه في لو فيتور اونتيريور، وكنخدموه في لو باسي اونتيريور. هادو كيتسموا لي مود كومبوزي. وكيتخدم في 8 في 4 اخرين لي مود سامبل، لي طون سامبل عفوا. كاين لو بريزون، لامبارفي، لو فيتور سامبل اي لو باسي سامبل. في الحصه ديال اليوم غادي نقتصروا على هاد لي طون سامبل، وفي الحصه الجايه ان شاء الله غادي نهضروا على كيفاش كنخدموا لو مود انديكاتيف في لي طون كومبوز. دونك تبعوا معنا مزيان كيفاش كنخدموا لو مود اليوم، كيفاش كنخدموا لو مود انديكاتيف في لي 4 طون سامبل. غادي نشوفوا الحاله ديال لو بريزون، لامبارفي، لو فيتور سامبل اي لو باسي سامبل. غادي نبداو بلي بيرسون.
لي بيرسون اللي كيخدم لو مود انديكاتيف هما جو ولا جي ابوستروف اللي تلاقاو دو فويال، كاين تو. لاحظوا الترتيب ديالهم، غادي نمشيو بهذا الترتيب في الامثله اللي غادي ندير. دونك جو تو il elle او ان. هاد او ان هذا ممكن نعوضوه بواحد من il ولا elle كيتخدم حتى هو. دونك ولتحت هنايا كنبداو بنو وكتبعها فو وكتبعها il و elle افيك اس. صافي. دونك غادي نمشيو بهذا الترتيب هذا فاش نبغيو نديرو شي كونجوغيزون ولا لي تيرمينيزون، عقلوا مزيان على هذا الترتيب هذا. صافي. Les quatre temps simples du verbe du premier groupe. Des verbes du premier groupe au mode indicatif. لاحظوا دابا غادي نشوفوا لو مود انديكاتيف كيفاش كيغير لي تيرمينيزون ديال لي فيرب دو بروميي جروب، ولكن غير في لي طون سامبل. حنا لي طون كومبوزي غادي نشوفهم في الحصه الجايه. باغ اكزومبل عندنا لي فيرب دو بروميي جروب اللي كيتسالاو ب او ار سوف لو فيرب الي. في لو بريزون شنو هما لي تيرمينيزون ديالهم؟ في جو كيكملوا ب او، في tu كيكملوا ب او اس، وفي il او ال او ان اللي قلنا عقلتوا على الترتيب اللي هضرنا عليه هكا كيساليو ب او، وفي نو كيساليو ب او ان اس، او زد فو، وفي il افيك اس ou bien elle افيك اس كيكملوا ب او ان تي. بحال دابا لو فيرب كومونسي، ها هو عندكم لو فيرب باغ اكزومبل لو فيرب كومونسي كنخلي ليه غير هاد كومون حتى للسي، وكنبقى نزيد لي تيرمينيزون. الا درت جو كنزيد ليه او، tu كنزيد ليه او اس، اي انسي دو سويت. il كنزيد ليه غير او، نو كنزيد ليه او ان اس، اي انسي دو سويت. هنايا مثلا لو فيرب كومونسي في الفيتور سامبل ها لي تيرمينيزون ديالو. دونك كنغاردي هاد لو راديكال هذا كنغاردي، وكنزيد ليه في جو كنزيد ليه او ار ا اي، او ار في tu جو، tu دابا غادي نزيدو ليه او ار ا اس، وفي il ولا ال ولا اون كنزيدو ليه او ار ا. هذه لا تيرمينيزون ديال نو، vous et il avec S, elle avec S. في l'imparfait les terminaisons ديال اي فيرب ديال البروميي جروب في جو ا اي اس بحال كومونسي، في tu ا اي اس، في il و elle و او ان. لاحظوا عقلتوا على الترتيب اللي هضرنا عليه كينساليو ب ا اي تي، وفي نو كيساليو ب اي او ان اس، وفي فو كيساليو ب اي او زد، وفي il avec S, elle avec S, A I O N T. إذا بحال دابا هنايا بالنسبة لو فيرب كومونسي تبقاو تزيدو هاد لي تيرمينيزون على حساب لا بيرسون اللي كتهضر ولا اللي كتهضر معاها. دونك غادي نجيو لي باسي سامبل. لي تيرمينيزون هما دو جو، لا تيرمينيزون ديالها هي A I، tu A S، il elle A ها هي A، nous لا تيرمينيزون ديالها هي am، vous at، et il elle لا تيرمينيزون ديالها هي E R E N T. بحال دابا الا خديت لو فيرب كومونسي في لو باسي سامبل، الا قلت جو كومونسي، tu commenças، il commença، nous commençâmes، nous commençâmes، vous commençâtes، ils commencèrent. حنا نشوفوا مثال اخر ديال لي 4 طون سامبل دي فيرب دو دوزيام جروب. دونك هنا غادي نعطيو لي 4 طون سامبل ديال لي فيرب دو دوزيام جروب او مود انديكاتيف. كيفاش كيأثر لو مود انديكاتيف على لي فيرب دو دوزيام جروب؟ لاحظوا معايا في هذه الخطوط في لو بريزون كيفاش لي فيرب، كيفاش لو مود كيفاش لي فيرب كيفاش لي فيرب دو دوزيام جروب كيتشونجاو، كيفاش كيأثر فيهم لو مود انديكاتيف. في جو لا تيرمينيزون هي اي اس، في tu هي اي اس، في il هي اي تي ولا ال ولا ان. لاحظوا كيفاش كيتشونجا لو فيرب لي تيرمينيزون ديالو. في نو ils sont، ici vous، il avec S ou elle avec S، is يعني ils sont I 2 S E N T. في le futur simple la terminaison ديال le verbe du deuxième groupe irait، ira، ira. هنا je، tu، il elle on، nous vous la terminaison ديالو il avec S, elle avec S. في l'imparfait la terminaison des verbes du deuxième groupe هي je، في je
IC avec S. FTU, IC, la même chose. FIL ou bien L ou bien ON, IC avec AIT. Donc FNU, ICIAN, FVO, ICIE. FIL, L avec S, IC avec ENT à la fin. Bien sûr, AIENT. Le passé simple, la terminaison il y a IS, IS, FTU. FIL, L, ON, IT. La terminaison il y a IT. Ou FNU, la terminaison il y a IM, IM avec S. FVO, IT. Ou FIL, L, IR avec ENT. احنا نشوفوا مثال. Maintenant, on a le verbe choisir. Le verbe choisir, c'est un verbe du deuxième groupe. Il se termine par IR ou le participe dialogue, comme le choisissant. Hein? Donc, il a besoin de conjuguer les 4 temps. Qu'on garde le radical qui est choix avec S. Ou qu'on dit les terminaisons les derniers عليهم. Il a besoin de faire le présent. Je, qu'on dit le IS. Je choisis. Tu choisis. Il choisit avec IT. Nous choisissons. Vous choisissez. Ils choisissent avec ENT. Il a besoin de conjuguer le futur. Quand je choisirai. Tu, je choisiras. Il choisira. On choisira. Nous choisirons. Vous choisirez. Ils choisiront. L'imparfait. Je choisissais. Hein? Je choisissais. Tu choisissais. Il choisissait. Nous choisissions. Vous choisissiez. Il choisissait. Le passé simple. Je choisis. Tu choisis. Il choisit. Nous choisîmes. Hein? Vous choisissent. Ils choisirent. إذن هنا كنهضروا على لو مود انديكاتيف كيفاش كيبدل كيفاش كيأثر على لو فيرب في لي 4 طون سامبل اللي هما لو بريزون لو فيتور l'imparfait et le passé simple. Bien sûr, le futur simple. Nous نشوفوا عاوتاني les 4 temps simples des verbes du troisième groupe. Du troisième groupe. Nous تشوفوا les 4 temps simples des verbes du troisième groupe au mode indicatif. Les verbes du troisième groupe ماشي بحال les verbes du premier groupe اللي قلنا كلهم كيتسالاو ب ER sauf le verbe aller. ماشي بحال les verbes du deuxième groupe اللي كيتسالاو كلهم ب ER. Les verbes du troisième groupe كاينين فيهم اللي كيتسالاو لاحظوا معايا مزيان كاينين فيهم اللي كيتسالاو ب ER كاين اللي كيتسالاو بوار وكاين اللي كيتسالاو ب RE. كل وحدين عندهم لا تيرمينيزون ديالهم بوحدهم. حنا غادي نعطيو دي زيكزامبل. دونك في جو كاين فيهم اللي كيتسالاو لا تيرمينيزون ديالو ب اس وكاين ب اكس. في تو في لو بريزون بيان سور كنهضروا على لو بريزون. في تو كاين اللي كيتسالا ب اس وكاين اللي كيتسالا ب اكس على حساب. حنا نشوفوا الامثله. وفي ال ولا بيان او بيان ال كاين اللي كيتسالا بالدي وكاين اللي كيتسالا بالتي. وفي نو كلهم كيتسالاو ب او ان اس. فو كاين اللي كيتسالا ب او زد كاين اللي كيتسالا ب تي او اس. حنا نشوفوا الامثله. وفي il ou bien elle avec s كيتسالاو كاين اللي كيتسالا ب ent وكاين اللي كيتسالا ب ont. في لو فيتور سامبل كلهم بحال لي تيرمينيزون ديالهم في جو ار ا اي في تو ار ا اس دونك ار ا في il ou bien elle في nous r o n s في vous r e z في il avec s elle avec s r o n t. دونك كيتوحدوا كاملين لي فيرب لا اللي كيتسالاو ب اي ار لا اللي كيتسالاو بواغ لا اللي كيتسالاو ب ار او عندهم لي ميم تيرمينيزون في لو فيتور سامبل. في لامبارفي كاين اختلاف كاين اللي كيتسالا في جو كاين اللي كيتسالا ب ا كاين اللي كيتسالا ب اس. في تو كاين اللي كيتسالا ب ا كاين اللي كيتسالا ب اس. il كيتسالاو ب ا اي تي كلهم. في نو ايان في فو ايي كلهم بحال ا اي ان تي. في لو باسي سامبل كاين الاختلاف كاين اللي كيتسالا ب اي اس ب يو اس ب اي ان اس. في جو وفي تو نفس الشيء. وفي il نفس الشيء كاين اللي كيتسالا ب اي تي ب يو تي ب اي ان تي. وفي نو كاين اللي كيتسالا ب ام كاين اللي كيتسالا ب كاين اللي كيتسالا ب ان. حنا نشوفوا الامثله. وفي il avec s ou bien elle avec s كاين اللي كيتسالا ب it ب ut
بانت انت ها انت عفوا صافي. حنا نشوفوا الامثله. Voilà, donc d'abord on a le verbe sortir. C'est un verbe du troisième groupe qui se termine par IR, qui s'appelle IR. هانتوما قدامكم les terminaisons في le présent, في le futur. يمكن لكم تقراوهم توقفوا الفيديو. ها les terminaisons ديالو في le présent, futur, passé simple, ولا imparfait. لاحظوا كيفاش كيأثر le mode indicatif على هذا le verbe du troisième groupe. Donc, par exemple, غادي نقرا لكم le passé simple. Je sortis, tu sortis, il, elle, sorti, ou bien on, حتى هي كنخدموها. Nous sortîmes, vous sortez, vous sortîtes, il, elle, sortirent. وفي l'imparfait هما عندكم les terminaisons اللي هضرنا عليهم. مثال آخر ديال le verbe vouloir هو كيتسالى ب x في je هانتوما وفي tu وهنا كيتسالى ب t بحال sortir. Vous voulez, ils veulent, ENT. Je voudrais, l'imparfait. عفوا, le futur simple. RAI بحال sortir. Donc, في le passé simple. عند US. US. UT. Nous volumes. UMS. Vous voulûtes. UT. Et ils voulurent. Donc ها هو l'imparfait هو عندكم. كلكم غتقراو وتشوفوا التأثيرات ديال le mode indicatif على les verbes du troisième groupe qui se terminent par IR ولا bien war ou bien war. حنا غادي نشوفوا ديال le verbe apprendre اللي كيتسالى ب RE. ها هما الأمثلة عندكم. les terminaisons. J'apprends, tu apprends, il prend كيتسالى ب D هنا S S D et ainsi de suite. Nous apprîmes, vous apprîtes, ils apprirent. دونك هذا الشيء غادي نرجعوا له فاش نكونوا كندرسوا لي طون، غادي نرجعوا ليه بالتفصيل ان شاء الله. اذا بعد ما شفنا الاستعمالات ديال لو مود انديكاتيف في الحالات ديال لي فيرب، اذا قلنا كيتستعمل كيخدم لي بيرسون كاملين وكيتخدم في لي كاتر كيتكون من 8 لي طون، 4 كومبوزي و4 سامبل. اليوم درسنا غير لي طون سامبل وحنا غادي نزيدو معاهم دابا لو فيرب اتر. دونك في لو بريزون اش كنقولوا جو سوي، ها هي tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont. هذا le verbe être في le présent de l'indicatif. Le futur simple هو قدامكم je serai, tu seras, il sera, elle sera, nous serons, vous serez, ils seront. L'imparfait, j'étais, tu étais, il était, nous étions, vous étiez, il était avec A et E N T. في le passé simple ما كيتخدمش بزاف ولكن خصنا نردو ليه البال. Je fus, tu fus, elle fut, nous fûmes, vous fûtes, ils furent. صافي. شوفوا كيفاش هنا دابا لي شونجمون اللي كيوقعوا في الفيرب بالاستعمال ديال لو مود انديكاتيف في لي 4 طون سامبل. دابا نشوف عاوتاني لي 4 طون كومبوزي. Les 4 temps, le verbe avoir aux 4 temps simples du mode indicatif. Donc, le verbe avoir, le présent de l'indicatif, le mode indicatif, j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. Le futur simple, j'aurai, tu auras, il aura, nous aurons, vous aurez, ils auront. Donc سهلة مستعملة بزاف. في l'imparfait, j'avais, tu avais, il avait, nous avions, vous aviez. شوفوا il avait, ils avaient. Donc شوفوا les terminaisons ديالهم كيفاش كيأثر le mode الاستعمال le mode indicatif على مع les personnes bien sûr مع le temps كيفاش كيأثروا في le verbe ديما كيتشونجا. Le passé simple, je, te,
Tu, il, eux, nous sommes, vous êtes, il, elle, زeur. صافي. إذن هادو هما التأثيرات ديال لو مود انديكاتيف في لي مود أو في لي كاتر طون سامبل. الحصة الجاية إن شاء الله غادي نشوفو الاستعمالات ديال لو مود انديكاتيف في لي كاتر طون كومبوزي. إذن في الختام د الحصة لابد ما نذكرو بهادشي اللي شفناه. إذا شفنا اليوم لو مود انديكاتيف قلنا كنخدمو فاش كنبغيو نقولو شي حاجة حقيقية، شي حاجة كتوقع دابا في لو بريزون ولا غادي توقع في لو فيتور ولا في لو باسي سامبل ولا في لامبارفي. هادو لي مود لي طون سامبل. اليوم خدمنا لو مود انديكاتيف في لي طون سامبل بالاضافه لو فيرب اتر اي لو فيرب افوار. دونك ما تنساوش الحصه الجايه راه عندنا كيف غادي نشوفوا فيها ان شاء الله كيفاش غادي كنخدموا لو مود انديكاتيف في لي طون كومبوزي. ما تنساوش في الختام انكم تكليكيو على لو بوطون ابوني وتفعلوا الجرس باش دائما يبقى يوصلكم الجديد ديال القناه. وتحيه لكم وشكرا.